أدركني بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جنة وبالحاء حسنة وبالحاء خيرا وبالدال دينا وبالظاء ذكرا وبالراء رحمة وبالزهر زهرا وبالسين سعادة وبالسين شهادة وبالصاد صبرا وبالطاء ضياء وبالطاء طمأنينة وبالزاء ظلا ظليلا وبالعين علوا وبالغين غنيمة وبالفاء فردوسا وبالكاف قوة وبالكاف كرامة وباللام لا إله إلا الله وبالميم محمد رسول الله وبالنون نورا وبالهاء هدى وبالواو ودا وبالياء يسرا